يلا جاهزين اوريكم الجمال. يلا 1 2 3. السلام عليكم، كي راكم كامل؟ ان شاء الله تكونوا بخير. نصلوا ونسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. معكم ام ملاك، قناة حلويات والطبخ ام ملاك. اسمي هو هاله، عمري 26 سنة، ام لطفلين، متزوجة، وانا من الوسط الجزائري. ترعرعت وكبرت على حبي للطبخ، الطبخ الكامل الجزائري والحلويات الجزائرية المحضة، التقليدية ولا العصرية. انا دخلت كي كنت في سن صغيرة، دخلت للمطبخ وكنت نحب المطبخ منذ الصغر، وفي أي وليمة كنت نحضر حتى لو في صغر سني. حبيت الطبخ حبا جما وحتى الحلويات كذلك. في 2017 اقترح الأخ تاعي ليا أنه نفتح قناة في اليوتيوب. كان هذاك الوقت قنوات قليلة بزاف. اقترح عليا وأنا صورت بزاف فيديوهات، كنت نصور قبل ما نحطهم في la chaîne، لكن شاءت القدر أنه أنا رفضت هذاك الوقت لأن الظروف كانت ما تسمحليش. في 2018 بديت نشد les commandes على الناس، نشد التقليدي والعصري. وفي 2020 قررت أني نفتح محل تجاري، وهذا لازم يكون عندك دبلوم، وأنا ما كنتش دايرة تخصصات من قبل في الحلويات ولا في الطبخ باش نفتح محل الحلويات. إيبا، رحت درت محل، درت عفوا دبلوم في ال privé وتحصلت على شهادة معتمدة مع الدولة، لكن كي جيت راح نفتح صار لي بزاف عراقيل، حبست. في 2021، 7 جانفي 2021، كان أول انطلاقة ليا في اليوتيوب. كان أول فيديو ليا. أنا الوقت النهار اللي فتحت القناة تاعي في اليوتيوب ما كانش عندي إمكانيات، ما كانش عندي أصلا إمكانيات. القناة فتحتها في الهاتف تاع الأخ تاعي، لكن كنت نحب اليوتيوب حبا جما، malgré ما كنتش نعرف حتى ندير المونتاج، لكن وقف معايا الأخ تاعي وصارت لي بزاف ظروف، لكن الحمد لله ومرينا في ظروف صعبة جدا هذاك الوقت. ونشكر اي واحد دعمني في قناتي، ونشكر اي واحدة خلات لي تعليق جميل جدا. ونقول لكم، ولا نوجه رسالتي الى كل مرأة ماكثة في البيت، ما تفشليش، النجاح مش سهل، لو كان النجاح سهل كنا نجحنا. نقول لك شدي في العزيمة تاعك وشدي في الاصرار تاعك. ونشكر اي ام واي اخت، وانا من الناس المحبين للطبخ التقليدي الجزائري، وان شاء الله نديروا اليد في اليد ونروجوا للطبخ الجزائري للخارج، وان شاء الله يولوا اطباقنا يبانوا في العالمية ان شاء الله. نقول لكم دمتم في رعاية الرحمن والسلام عليكم.